يبدو عالمنا هادئا ومسالما، كما أنه رائع الجمال وهو يدور عبر الفضاء. ولكن تابعوا المعطيات وسترون ما يبدو كعالم يخوض حربا. 87 ألف شخص ماتوا في الصين، 70 ألف شخص قتلوا في أوروبا، 150 ألف شخص ماتوا في البحر الكاريبي، وأكثر من 220 ألف شخص فقدوا في جنوب شرق آسيا. هذا أمر رهيب. إن كانت هذه حربا فمن نقاتل؟ الطبيعة. إن الكوارث الطبيعية تضرب وتقلب وتهز وتغرق وتحرق وتفجر على مدى 365 يوما. ولكن إليكم الصورة الكاملة. يقوم البشر في أرجاء العالم كله بالمقاومة، مستخدمين تقنية جديدة للتكهن بالكوارث الطبيعية وتعقبها. فالبعض يبتكرون طرقا للسيطرة على الطبيعة، وآخرون يستعدون للمواجهة، معركة ضد غضب الطبيعة. 20%. تلك هي نسبة ازدياد عدد سكان العالم خلال 15 عاما الماضية، كما ازداد العدد بقدر يفوق الضعف خلال 50 عاما. من شأن رقم كهذا أن يشعر المرء بذعر من الأماكن الضيقة. انظروا ما الذي تبينه هذه الخريطة. سأساعدكم، إنه ليس مجال تغطية الهواتف الخليوية. هل عجزتم؟ الرقعة البيضاء هي مكان تركز جميع سكان الكوكب تقريبا، أما الرقعة الزرقاء فتلك هي المنطقة غير المأهولة. انظروا إلى تلك الأماكن المكشوفة الواسعة. إليكم الوضع في الولايات المتحدة. هذه الأماكن إما حارة بقدر بالغ، أو باردة بقدر بالغ، أو معزولة بقدر بالغ. مع تزايد عدد سكان يعتقد المرء أن رقعات المناطق غير المأهولة ستتقلص. يحتمل لا، ومن المحتمل أن تنتشر كالنار في الهشيم. إليكم السبب. هذا مقدار حالات الموت والتضرر والبؤس التي سببتها الكوارث الطبيعية بين عامي 2000 و2012. إننا بحاجة إلى تدابير أفضل للمقاومة. ما هي الكارثة الطبيعية الأسوأ إذن؟ الفيضانات، الزوابع، الزلازل. ما رأيكم في أحد أشد الأسلحة التي تملكها الطبيعة ضمن ترسانتها؟ الأعاصير. سببت قرابة 2 مليون حالة وفاة خلال القرنين الماضيين. إنها هائلة الضخامة، إذ يتراوح عرضها بين 160 و 1600 كيلومتر. إنها قوية، بعضها يحمل رياحا تبلغ سرعتها 248 كيلومترا في الساعة. كما يمكنها أن تسبب كوارث أخرى. سبب إعصار أندرو أكثر من 60 زوبعة بعدما بلغ اليابس عام 92. ولكن رغم أنها تحمل تأثير الأضخم، يمكن التكهن بالأعاصير بقدر بالغ. انظروا، إنه مسار كل إعصار تم تسجيله في القرنين الماضيين. باستخدام هذه المعطيات التاريخية مدمجة مع تتبع الأقمار الصناعية للظروف الحالية، نواصل التحسن في تتبع مسارات الأعاصير. عام 1992 كانت تكهناتنا خاطئة بمعدل 480 كيلومترا، وبحلول 2014 قلصنا الهوة لتصبح 128 كيلومترا. ليتنا نبتكر شيئا يصد ريحا بسرعة 320 كيلومترا في الساعة. يجب أن نبتعد عن هذا المكان. هناك مبنى على وشك التحطم إلى أشلاء. ولكن هناك كارثة أخرى تهدد حوالي 90% من تعداد سكان العالم: الفيضانات. إحداث ضرر حقيقي لا يتطلب قدرا كبيرا من الماء. يتسع حوض الاستحمام ل40 جالونا من الماء، أو بوزن 150 كيلوغراما. فلنتخيل أن يصدمك لاعب من هؤلاء بسرعة 800 كيلومتر في الساعة. تلك كانت شدة دفع أمواج تسونامي عام 2011 في اليابان. كما أن القلق لا يقتصر على الأناس الموجودين على السواحل، ففي الولايات المتحدة ضربت الفيضانات الولايات ال50 خلال السنوات ال5 الأخيرة، لتقضي على حياة 140 شخصا سنويا. لكن علماء ناسا يقاومون، إذ يمكنهم حاليا قياس التغيرات الطفيفة في الجاذبية ليحددوا بدقة تلك المناطق المعرضة للفيضان إن ارتفعت مستويات الماء، وهذا قبل 5 أشهر من حدوث الفيضان. إلا أن الطبيعة تخفي أمرا آخر، وهو أمر يهدد حاليا 37 بلدا ونصف الولايات المتحدة. يحتمل أن يدوم الأمر لسنوات، وهو يكلف اقتصاد أمريكا مليارات سنويا، كما أنه جعل ولاية تكساس في حالة طارئة 4 سنوات متتالية. إنها كارثة من نوع مختلف.
حيث يبدو أن لا شيء سيحدث. الجفاف. إن بقيت أشعة الشمس على هذا النحو بقية النهار فقد تحدث عواصف رعدية فيما بعد ونحصل على قدر من الطاقة. إني آمل حدوث ذلك. لقد كان عام 2011 أسوأ عام جفاف واجهته ولاية تكساس، فقد واجهنا 100 يوم بدرجة حرارة 38 درجة مئوية في مدينة سان أنجيلو. تمت الاستعانة بمختص الأحوال الجوية جوناثان جينينغز وفريقه من قبل مسؤولين محليين لمواجهة ظروف الجفاف القاسية غرب تكساس. إننا نلحظ بدء استنزاف مياه الشرب، كما تصبح المياه الجوفية أكثر ضحالة وتنفق قطعان الماشية، كما علينا مواجهة مسألة حرائق الغابات. كان الجزء الجنوبي الغربي من الولايات المتحدة يقاوم الجفاف منذ عقود، حيث تواجه معظم أرجاء المنطقة انخفاضا في معدل هطول الأمطار بنسبة 55%. في الفقرة التالية، لدى الطبيعة سلاح أكثر تدميرا، وعند إطلاقه فإن من شأنه أن يغير وجه الحياة على هذا الكوكب لسنوات قادمة. ولكن أولا، أي من هذه الأحداث سببته وبشكل جزئي ظروف جفاف حادة؟ أي من هذه الأحداث سببته وبشكل جزئي ظروف جفاف حادة؟ ثورة الربيع العربي في مصر. وإليكم السبب. عام 2010 سبب الجفاف في روسيا انخفاضا في إنتاج القمح، مما جعل أسعار الخبز ترتفع بقدر بالغ في أرجاء العالم كافة وخاصة في مصر. ساهم ارتفاع السعر هذا في تأجيج الاضطراب المدني المصري، وسرعان ما انطلق المواطنون إلى الشوارع للاحتجاج. حتى الآن معظم المعارك التي تحدثنا عنها ضمن حرب العالم هذه في مواجهة غضب الطبيعة قد حدثت في الجو أو على اليابسة، ولكن هناك جبهات أخرى في هذه الحرب وهي مدفونة عميقا تحت الأرض. إن النجاة من الكارثة تعني التكهن والاستعداد لمواجهة جحيم الطبيعة على الأرض، وهي البراكين. تخيلوا أن منزلكم في مسار حمم جبل كيلاوية التي تبلغ حرارتها 1100 درجة مئوية. بفعل الحرارة البالغة احترقت المنازل دون أن تلمسها الحمم حتى. لحسن الحظ الحمم تتحرك بسرعة وسطية تبلغ 31 سنتيمترا في الدقيقة فحسب، مما يتيح وقتا وافرا للهرب. عند حدوث ثوران بركاني كارثي الرهانات تلغى كلها. انظروا، هذه الخريطة تذكركم بإحدى مخاوف وقوع هجوم نووي، لكنها تبين ما يفوق ذلك سوءا. إنها منطقة السقوط لما يدعوه الباحثون ببركان يلوستون الخارق. فتحت السطح هناك حجرة من كميات الذوب الصخري الرمضاء بعرض 88 كيلومترا وبعمق 10 كيلومترات. البراكين الخارقة قادرة على إحداث ثورات تفوق قوة كارثة جبل سانت هيلين عام 1980 بمئات المرات. شق أكثر من 20 من هذه الوحوش طريقه على امتداد الحدود الفاصلة بين يوتا ونيفادا إلى الجنوب من الجبل الكبير. إن انفجر أي منها قد يفني كل كائن حي ضمن مساحة 960 كيلومترا، وينشر غشاء من الرماد قد يبلغ أوروبا ويغير مناخ العالم لسنوات. ولكن لا تنطلقوا إلى ذلك الملاذ الآمن تحت الأرض بعد، فالعلماء يواجهون هذا التهديد ويقولون أنهم سيكونون قادرين على التكهن بثورة بركان خارق قبل أشهر أو حتى سنوات. كيف نعرف؟ من أجهزة بالغة الحساسية لتسجل حركات الزلازل، وقادرة على كشف الحركة الأرضية عن بعد يفوق 8000 كيلومتر. ولكن هناك تهديد مباشر أكثر يأتي من قرابة 1500 بركان خامد، وهناك أكثر من 500 مليون نسمة يعيشون على مقربة منها. فما البلد الأكثر تعرضا لمخاطر الكوارث البركانية؟ قد تعتبرون أنه اليابان أو إندونيسيا، حيث يجتمع عدد كبير من السكان في مناطق بركانية. ولكن هناك بلد فيه نشاط بركاني يفوق سواه، حيث يوجد 30 بركانا نشطا ينتج ثلث مجمل الحمم البركانية في العالم. تابعوا المعطيات وسنذهب إلى أيسلندا. قد يعتقد المرء أن سكان أيسلندا يتجنبون التواصل المباشر مع البراكين، إلا أنهم في بلاد النار والجليد قد أوجدوا طرقا لتسخير قدرة قوة الطبيعة الأولى.
هذا بركان ندرك أنه نشط ونحن نحترم الجبل. يقوم أوليفر إيجيرتسن بالزراعة عند قاعدة أحد البراكين النشطة 30 في أيسلندا. إنه جبل إيافا. إن اسمه يلفظ على هذا النحو إيافا لا يوكلت. يصعب على الناس لفظ الاسم إيافا لا يوكلت. إنه أمر بسيط جدا. إيافا لا يوكلت. أجل، ما ذكره بالضبط؟ لماذا يعيش أوليفر في ظل بركان؟ إن الفوائد تبدأ بالماء. يعمل النشاط البركاني في أعماق الأرض على تسخين الماء إلى درجة 65 مئوية، وهي درجة ممتازة لتدفئة المنازل وتربية حيوانات المزارع، والأهم الاستمتاع باستحمام طويل الأمد. ما أحتاج إليه هو البركان والماء. في الحقيقة 95% من سكان أيسلندا يعتمدون على الطاقة الحرارية الأرضية ولا يكتفون باستخدام حرارة البراكين فحسب. إن للرماد تأثيرات إيجابية ومختلفة عديدة. إنه يبقي الماء داخله، وخلال أدوار الجفاف يخرج الماء فيكون مفيدا خلال مواسم الجفاف. ولكن هناك ثمن يتوجب دفعه. في شهر إبريل من عام 2010 وبعد شهر من نشاط الحركات الأرضية، ثار البركان ليطلق ذؤابة من النار والرماد والدخان. كان هناك قدر كبير من أصوات الهدير والانفجار خلال الأيام القليلة الأولى. اقتربت غيمة سوداء وغطى رماد كثيف كل شيء. انطلق الرماد ليبلغ ارتفاع 8 كيلومترات وانتشر على مدى مئات الكيلومترات، معطلا إقلاع حوالي 100,000 رحلة جوية دولية. واستمر البركان في قذف الرماد لعدة أشهر. ما زال أوليفر يقوم بإعادة الإنشاء بفعل ثوران عام 2010، ولكن لا يعتزم الانتقال. إنه مثال حي على أنك إن لم تتمكن من التغلب على غضب الطبيعة يمكنك أن تجعله يفيدك. إننا لا نستسلم رغم الظروف القاسية. إن أكبر فكرة مغلوط فيها أن يعتبر الناس أن العيش هنا أمر مستحيل، ولكن يمكننا ذلك. حسب المكان الذي تعيش فيه، فلعل لديك كوارث طبيعية خاصة لتواجهها، سواء كانت الجفاف، الأعاصير أو الفيضانات. ولكن هل يوجد في العالم مكان يتعرض إلى تلك الكوارث معا؟ موجود طبعا، ولعله ليس المكان الذي تحسبونه. ولكن أولا، أي من هذه الكوارث الطبيعية يهدد شخصا واحدا من كل 5 في الولايات المتحدة؟ إذن أي من هذه الكوارث يهدد شخصا واحدا من كل 5 أشخاص في الولايات المتحدة؟ الإجابة هي المغار. إنه أسلوب الطبيعة في سحب السجادة من تحت أقدامنا. تنشأ المغار عند قيام المياه الجوفية بحل الصخور التي دون سطح الأرض. 20% من سكان أمريكا يعيشون على مناطق معرضة لهذه الأحداث، وهذا عدد من الولايات الأكثر عرضة للمخاطر: فلوريدا، تكساس، بنسلفانيا. لكن التحضير يعتبر أولوية هنا، لأنه في العقد الماضي تعرض هذا الجزء من ولاية ميزوري إلى 10 كوارث كبيرة، واعتبرت 6 منها ككوارث هائلة. إن هذه المنطقة معرضة لحركات أرضية كبيرة وزلازل. فقط في 2014 تعرضت نيو مدريد إلى قرابة 50 زلزالا تم قياس شدته. واجهت هذه المقاطعة من الزلازل أكثر مما واجهت لوس أنجلوس من أيام ماطرة. تقع البلدة فوق واحد من أنشط خطوط الزلازل في أمريكا. وعندما يكون السكان لا ينظرون نحو الأسفل، ينظرون نحو الأعلى، لأن هذه المنطقة تقع على حافة زقاق الزوابع. يتعرض الإقليم إلى قرابة 300 إعصار في شهر أوج الأعاصير، وهو مايو كل عام. وهناك سبب وراء تلك الأعاصير، فهذا هو الجزء من البلاد حيث يصطدم الهواء الجليدي القطبي مع الهواء نصف المداري الحار. أدرك أن معظم الناس يحملون أكياس طعام أو مواد غذائية إضافية وكمية ماء إضافية تحسبا، فالمرء يجهل ما قد يحدث. نهر المسيسيبي عند جنوب البلدة يضيف تهديد حدوث فيضان كبير للائحة الكوارث المحتملة. ما أسوأ ما قد يحدث؟ يقع زلزال فينهار حاجز الفيضان فتفيض البلدات، ثم تمر زوبعة لتمحو أي شيء صامت. إننا ننتظر وقوع الكارثة التالية لأنها تقع وستقع. وهذا يعني الجميع.
زلزال زلزال، انخفضوا واحتموا. هيا احتموا. عندما يقع زلزال علينا أن ننخفض ونحتمي ونثبت. ننخفض ونحتمي ونثبت. أنا رئيس فريق الإطفاء، كما أنني مسعف أيضا. تشبثوا بمقاعدكم جيدا. تتلخص مسؤولياتي الأولية بحماية الأرواح وحفظ الممتلكات. سينتهي هذا قريبا. علينا أن نتدرب على هذا باستمرار ليكون الناس متأهبين دوما. في منزلي نؤدي التدريبات نفسها في المدرسة لأننا نجهل ما قد يحدث. لقد سألت نفسي مرات عديدة عن سبب بقاء الناس هنا، وأقول إنه وطننا وحسب. يمكنكم إجلاء المبنى. حسنا، قفوا صفا واحدا بسرعة فائقة. لحماية منازلنا يجب أن نكون مستعدين، لأن الزوبعة تتشكل في أقل من 3 دقائق. كما يشعر الناس بقرابة 100,000 زلزال في أرجاء العالم سنوياً. فسواء كانت بذرة في الجو أو منزلاً على الحافة أو شخصاً لديه خطة، فإننا نقاوم في مواجهة العناصر الطبيعية المدمرة، ومقاومتنا ناجحة. وهذا ما فعله البشر بالضبط دوما. نتأقلم ونتغلب على المصاعب، نجد طريقة لمواجهة كل تصرفات الطبيعة، ونعيش لنقاوم في يوم آخر. فرغم قوة وفتك تلك الكوارث، نمتلك ما لا تمتلكه الطبيعة، وهي إرادة البقاء. وتلك هي الصورة الكاملة.